اهلا وسهلا مشاهدينا الاعزاء والكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد معنا على قناة كل شيء منوع. اذا كما موالفناكم ديما اننا تقريبا كل شهر كنشاركوا معكم التقضيه ديالنا في داك الشهر باش تستافدوا معنا. يعني اللي بغى يستافد، اللي بغى يعرف الاثمنه ديال التقضيه، اللي بغى ياخذ افكار مثلا على بعض المنتجات وبعض les produits مثلا، طريقه الاستعمال ديالهم ولا اش كيصلحوا. تبعوا معنا هذا الفيديو ديالنا اللي غنشاركوا معكم فيه التقضيه ديال شهر 5 ديال شهر ماي. كما غادي تشوفوه معنا هنايا، فنقول لكم فرجه ممتعة. بالنسبة للتقضيه هذه فخدينا تقسمات لجوج هاد المرة، خدينا تقضيه من مرجان وتقضيه من عند مول الهري. بالنسبة للمرجان كناخذوا عنده التقضيه اللي كتكون يعني ما كايناش في المدينة مثلا عند مول الهري، وما تبقى كناخذوا عند مول الهري. هنا اول حاجة غادي نبداو بها البنات كما كتشوفوا هاد ديال الشفرات ديال الحلاقة، les rasoirs ديال الحلاقة ديال فينوس، شي حاجة واعرة بزاف بزاف بزاف. انا من نهار خديتهم وليت مدمنه عليهم، هما اللي كناخذ لانهم شي حاجة واعرة، حتى نهضر عليهم في واحد الفيديو اخر. فهادو خديناهم من مرجان، وخدينا معاهم حتى هاد الجيل ديال الحلاقة ديال aloe vera ب 30 درهم، حتى هو خديناه من مرجان. هاد les produits خديناهم من مرجان. Les rasoirs كيديروا 108 دراهم، ولكن شي حاجة واعرة، فيهم 6 ديال les rasoirs ورطبين بزاف وما كيأذيوش لكم البشرة ديالكم. كما قلت لكم غنخص لهم فيديو بوحدو ان شاء الله باش نهضر لكم عليهم بالنسبة للناس اللي ما كيزعموش ياخذوهم مثلا. من بعد هنايا هادو طبيعة الحال خديناهم من parapharmacie. بالنسبة les écrans soleil وبالنسبة les crèmes hydratantes كناخذهم parapharmacie. خديت هاد المرة هاد les crèmes hydratantes ديال la marque Cetaphil، راه معروف بزاف، ب 200 درهم، راه صالح للبشره الدهنية المعرضه لحب الشباب. هذا ما غاديش نقول لكم عليه حتى شي حاجة، حتى هو تنهضر لكم عليه في القناة. اللي عجبني فيه بعدا هو انه فيه la quantité تبارك الله كثير شوية، كنعتقد واش 120 مليلتر كنعتقد. المهم quantité شوية، وداك الشيء علاش خديته، لانني كاع دوك les crèmes hydratantes اللي كانوا عندي من قبل كانوا دغيا كيساليو ليا. من بعد غندوزو هذا خديناه من مرجان، ماسك fairness ديال الزعفران ديال la marque هيمالايا، خديناه حتى هو من مرجان. الثمن ديالو 32 درهم، 32 درهم اللي كيدير. الصراحة هذا زوين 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 بزاف. من بعد خدينا تاني هذا من مرجان حتى هو. بالنسبة لهاد les masques وهاد المقشرات كناخذهم من مرجان، la marque Clean and Clear. الثمن ديالو البنات داير 46 درهم. صراحة كيقومي مزيان مزيان زوين، حتى هو تنهضر لكم عليه. من بعد خدينا هاد الكريم ديال نيفيا سوفت، هذا خديناه غير عند مول الهري. بالنسبة للثمن ديالو 20 درهم هو الثمن ديالو. من بعد غادي نمشيو لهاد نيفيا هادي، الثمن ديالها هي 240 ريال. ضروري حنا نيفيا يعني واخا ناخذ من les crèmes تنحيا وكنرجعوا لهاد نيفيا هادي. من بعد هاد المرة خديت اول مرة نجرب la crème ديال فازلين ديال ليدين ديال les mains، 32 درهم في مرجان، هذا خديناه في مرجان. صراحة هذا شنقول لكم زوين زوين بزاف، صراحة شي حاجة واعرة، هذا كرطب ليدين مزيان. من بعد هنا من parapharmacie خدينا les crèmes solaires، طبيعة الحال اللي تنحماق عليها وتنتسطى عليها هي La Roche-Posay ديال la peau grasse، خديتها تقريبا ب 160 درهم. هذه صراحة شي حاجة زوينة بزاف. طبيعة الحال هذه invisible ماشي teintée، انا كتعجبني invisible، هي كتجيني زوينة، زوينة الصراحة. المهم كل واحد على حسب البشرة ديالو وكيفاش كتفاعل معاه. انا بالنسبة ليا كتوافقني، وكنظن بلي كاع اصحاب البشرة الدهنية غادي توافقهم هاد la marque ديال La Roche-Posay. من بعد خدينا هاد les cotons disques ديال la marque سينسيا، تقريبا ب 140 درهم اللي كيديروا 7 دراهم. هذا خديناه عند مول الهري ب 80 عفوا 80 disques اللي فيها. من بعد غادي ندوزو للشامبوان، هذا خديناه في مرجان ب 90 درهم ديال Head and Shoulders، صراحة زوين بزاف هذا البنات، تنقي الفروه ديال الشعر مزيان. هنا خدينا لتر ديال الحليب، راكم كتعرفوا راه ب 160، 4 دراهم لهذا الشكيوه. من بعد خدينا تاني هذا ديال هاد الباكيات هادو ديال الحليب. ومن بعد خدينا هنا Silpak الكبير ب 75 درهم، فيه 24 rouleau. هذا شي حاجة زوينة البنات، اقتصادي بزاف، كتاخديه كتهناه، كيبقى عندك شهر وزيادة في الدار. من بعد خديت هذا ديال Carefree ب 660 ريال، خديته من الهري. قلت لكم بلي مابقيتش كناخذو من مرجان لانه كيدير 48 درهم. بالنسبة للهري كيكون رخيص ونفس la marque ونفس كل شيء، نفس ال qualité وبحال بحال، بقاو تاخذوه من الهري. من بعد خدينا هاد السلة ديال المهم ديال الطواليت، هادي كتحطي فيها les produits ديال التنظيف باش كتنقي. خديناها ب 25 درهم من مرجان، زوينين كاين فيهم الالوان بزاف. من بعد خدينا هاد les promos ديال Tide وديال جافيل من مرجان، الثمن ديالهم هو 20 درهم بجوج بيهم. صراحة هاد الهميزات انا هو علاش كنمشي لمرجان كيكونوا فيه. من بعد خدينا les nasses ب 260 ريال من عند مول الهري، هذا خدينا من عند مول. صراحة شي حاجة عفوا زوينة بزاف هاد les nasses، كيهنينا يعني من دوك يعني ليدام وداك الدهون اللي تيكونوا فوق الفورنو، شي حاجة واعرة بزاف، يعني دغيا كيطيرهم. من بعد عاوتاني من مرجان خدينا هادو تاني جافيل وماكسيس، خديناهم ب 25 درهم بجوجهم. تيعطوكم البنات داك جافيل فابور، يعني تعطوا لكم فابور. من بعد خدينا هاد Sanicroix، بالنسبة للثمن ديالو راني كنتفكر شحال كيدير. الثمن ديالو هو 460 ريال البنات، شي حاجة زوينة كيبقى عندك بزاف بزاف بزاف. من بعد غادي نمشيو لهاد الغسول او هاد ال nettoyant ديال اليدين ديال هاد la marque Laurie، خديناه ب10 دراهم من عند الهري، حتى هو زوين. من بعد غادي ندوزو للشامبوان، كناخدو كلنا هنا في الدار ديال Le Petit Marseillais، شي حاجة زوينة بزاف، وخاصة هدايا البنات ديال ال vanille، واعر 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 بزاف بزاف بزاف، فيه 650 مليلتر، خديناه ب 600 ريال. من بعد غادي نجيو لهاد les lingettes هادو كيديروا 10 دراهم، هاد la marque راه ديما كناخدوهم، غادي تلاحظوا حتى في الفيديو الاخر جميع التقديات ديالنا كناخدو هادو لانهم مرطبين بزاف على البشرة وكيمسحوا المكياج من داك الشيء رفيع، صراحة كنصحكم بهم. من بعد هاد كلينيكس هذا ديال هاد la marque هادي وال mouchoir ديال Yes ب 200 ريال، يعني 10 دراهم، كلينيكس عادي. مهم اش نقول لكم باللي زعما عنده شي فعاليه. المهم من مول الهري. من بعد خدينا هاد الدقيق ديال الحلويات farine fleur ديال pâtisserie ديال la marque ام غاليتي، شي حاجة واعرة بزاف ديال 10 كيلو. هاد la marque واعرة بزاف بزاف بزاف، الثمن ديالها هو 1040 ريال، فيها 10 كيلو. من بعد خدينا هاد الكلينيكس، كيعجبني هاد المربع انا كيكون زوين بزاف ديال la marque بيسو، لا صراحة زوينين بزاف، الثمن ديالهم هو 120، 6 دراهم. من بعد غادي ندوزو للكوفيه، حنا عندنا هنا في الجنوب كناخذوها كنستعملوها كنشربوها في الصيف بزاف، كدير 440 ريال، راه كما كتشوفوا ديال الذرة، زوينة بزاف الصراحه، شي حاجة واعرة في الصهد البنات، كديروها مع الحليب ولا غير مع الماء والسكر كتشربوها. من بعد خدينا ال vanille، طبيعة الحال 4 دراهم راه معروفة هذه ما كتخطاش اي دار. من بعد خدينا هاد الكريمة ديال الطبخ، هذه حتى هي ما كتخطانا شي، كنستعملوها في les pâtes بزاف، كدير 240 ريال، صراحة ثمن مناسب وتا هي زوينه. المشكل اللي فيها هي انك يعني حاولوا تستعملوها واحد المرة لانها من بعد 3 ايام من بعد الفتح ديالها ما خصكش باقي تستعملها. خدينا هاد la marque ديال الفرماج ديال la marque Picon، اول مرة ناخذوها ب 70 درهم، ما عرفتش شنو نقول لكم زعما واش زوينة ولا خايبه، ما عنديش عليها حتى شي معلومات. من بعد هنا خدينا واحد نص كيلو ديال الزبدة ديال سنترال ب 850 ريال، صراحة كيتعطل عندنا، كضرب عندنا شهر تقريبا. تعرفوا الزبدة ما كان غير ديال الماكلة ما تنطيبو شي بها. من بعد خدينا هنايا الطون ديال la marque بيلا، الثمن ديالها هو 20 درهم، فيها 3 ديال الحك ديال الطون، طبيعة الحال ديال الزيت النباتيه. صراحة نقول لكم شوية ماشي شي حاجة واعره، المهم عادي وصافي. بصراحة انا واخا ما عجبنيش بزاف ما غاديش نعاود ناخذو. من بعد خدينا هنايا بالنسبة للعطريه خدينا هذا التحميره، الخرقوم، البزار، الكمون، يعني 4 الحوايج، 5 دراهم كل حاجه، يعني تقامت علينا ب 20 درهم. من بعد خدينا هاد الطامتي ديال البكري وديال الدجاج، طبيعة الحال جوج ب 280 ريال. من بعد غندوزو لهاد الفرomاج ديال الساندويتش ديال الخيرات. هذا ضروري حتى هو كنستعملوه في الدار بزاف. الثمن ديالو هو 240 ريال. من بعد غناخذوا هذا العسل هذا، صراحة هذه اول مرة غنجربوها، كنا مولفه كما كتشوفوا معنا كنا كناخذوا داك العسل الحر، هذا كان زوين، هذا اول مرة نجربو، لكن في الثمن راه رخيص، راه داير غير 20 درهم. من بعد خدينا ال confiture la marque ديليسيا ب 240 ريال. هادشي كان من عند الهريه البنات. صراحة la marque اللي كانت زوينة هي ديك ديليس، كانت واعرة بزاف ما بقاتش كاينه. من بعد خدينا 2 كيلو ديال سنيده، سنيده خديناها ب 220 ريال. وخدينا جوج سكر الياجور ديال اتاي ب 280 ريال. طبيعة الحال هادشي راه كله تزاد البنات كما كتعرفوا، كاينين دابا حنا في الازمه. خدينا هاد اتريكس حتى هو، هاد la marque هذا عفوا كنمسحوا به ال potager ولا الطبلة، خدينا ب 240. هنا كما كتشوفوا المشمش ديالنا حتى هو مكسل معانا، مونسنا حتى هو. قلت لكم هاد la marque هادي ديال اريكس، عفوا ماشي اتريكس، اريكس. من بعد غندوزو للطورتيلا ديال la marque بونيتا. المهم شنقول لكم، ماركة ما بيهاش. صراحة بالنسبة لهاد الخبز ديال الطاكوس ما تيعجبناش بزاف في الدار، ما عرفتش كيكون فيه واحد المذاق خايب. الثمن هو 330 ريال. من بعد غندوزو هاد الكسكس هذا عفوا، خديناه من مرجان هذا البنات، فيه التخفيض، يعني الا لقيتوه البنات غير سيروا جيبوه، كيدير 31 درهم فاصلة 50 بثلاثة بيهم، شي حاجة الصراحة واعرة بزاف، وحتى في الطياب ديالو زوين. هنا غادي نكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو، النهاية ديال التقديه ديالنا. تقريبا تقامت علينا التقديه كامل. المهم بالنسبة لعند مول الهري تقريبا شي 600 درهم غير عند مول الهري، وبالنسبة للمرجان تقريبا تقامت علينا بشي 400 درهم تقريبا، 450 درهم تقريبا باش تقامت علينا. وهنايا المشمش ديالنا ماكس الغزال ها هو كيسلم عليكم، وتا هو بغى يسلم عليكم، بغى يشوفكم، وكيقول لكم تهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.